السلام عليكم. بالنسبة للإكزرسيس 1 في لا سيري 1 dans la liste suivante relevez les nombres négatifs، يعني استخرج الأعداد السالبة من هذه القائمة. عندنا 0.06 مسبوق. دابا النومبر نيجاتيف هو اللي مسبوق بناقص، والنومبر بوزيتيف هو اللي مسبوق بزائد ولا بدون إشارة. دابا إلا شفنا هاد 0.06 بوزيتيف، علاش؟ حيت مسبوق بواحد الزائد محذوفة. هذا ناقص 4 مسبوق بناقص، يعني لي نومبر نيجاتيف. كاين ناقص 4 ناقص 5.6 لأنهم مسبوقين بناقص. كاين هذا بوزيتيف، هذا نيجاتيف، هذا نيجاتيف ناقص 20 21، هذا بوزيتيف، هذا نيجاتيف ناقص 0.21، هذا بوزيتيف، 0 بوزيتيف et négatif à la fois. جوج لي نومبر بوزيتيف. لي نومبر بوزيتيف هما اللي مسبوقين بزائد ولا بدون إشارة، بحال 8.6. 8.6 هذا هذا النيجاتيف، هذا النيجاتيف 19 لأنه غير مسبوق بأية إشارة. هذا زيرو لأن بوزيتيف et négatif à la fois. 2020 تا هو بوزيتيف. هذا 4230 بوزيتيف. ناقص 9.21 نيجاتيف، مغاديش نكتبو. 15.43 بوزيتيف. 0.07 بوزيتيف. إذن هادو هما الأعداد الموجبة. 3 لي نومبر dans la liste suivante relevez les nombres entiers relatifs. Les nombres entiers relatifs. اش كتعني اونتي غولاتيف؟ هما الأعداد الصحيحة النسبية، يعني ما فيهمش الفاصلة، يكون فيهم ناقص ولا ما يكونش فيهم ناقص ما تيهمناش، المهم ما تكونش فيهم الفاصلة. بحال 4.2 فيه الفاصلة ناقص 25، إذن هذا اونتي غولاتيف. هذا فيه الفاصلة ما نهدرش عليه كاع، هذا ما فيهش الفاصلة يعني 14. هذا فيه الفاصلة 0 اونتي غولاتيف. 208 اونتي غولاتيف. هذا فيه الفاصلة يعني هذا ديسيمال، هذا فيه الفاصلة ما نكتبوش، هذا فيه ما فيهش الفاصلة 20 22. ناقص 18 واخا فيه ناقص ما فيهش الفاصلة، إذن هادو هما لي نومبر اونتي غولاتيف. Dans la liste suivante relevez 4 les nombres les nombres décimaux relatifs، يعني اللي فيهم الفاصلة وعشرية. décimaux relatifs qui ne sont pas entiers، يعني اللي ماشي طبيعية، يعني غير اللي فيهم الفاصلة. entier décimaux relatifs. entier relatif هذا فيه الفاصلة، إذن غادي نكتبو لأن décimaux relatifs. décimaux relatifs qui ne sont pas entiers، يعني ماشي صحيحة. هذا فيه الفاصلة غادي نكتبو 4.2. هذا ما فيهش الفاصلة ما غاديش نكتبو. هذا فيه الفاصلة غنكتبو واخا فيه ناقص 5.44. هذا فيه الفاصلة ناقص 19.2. صفر ما غاديش نكتبو. 208 ما غاديش نكتبو. 42.2 ناقص 19.21. هذا ما غاديش نكتبو، هذا ما غاديش نكتبو. إذن هذا هو ليكزارسيس أ. بالنسبة ليكزارسيس دو، بالنسبة ليكزارسيس دو
Exercice 2. Considérons la droite graduée suivante ECOB يعني d'origine O وفيه هاد النقط هادو فيه A B C D O. قال كومبليتي لو طابلو سويفون، يعني غادي نحددو لابسيس ديال هاد. غادي ندير الجدول ديالنا، هادو لي بوان A بوان ابسيس. غادي نحدد الأوفسول ديال شاك بوان A B C D A B C D A B C D E. بالنسبة ل A، لابسيس ديال A غادي نشوف هنا من 0 حتى ل 1، يعني كل هادي كتحسب واحد، جوج تدريجات هما كيتحسبوا واحد. إذا ها واحد ها جوج، إذا لابسيس ديال A جوج. إذا لهاد الجهة لي نومبر بوزيتيف ولهاد الجهة لي نومبر نيجاتيف. غنمشي ل B. فين هي B؟ ها هي من هنا لهنا واحد، يعني هنا النص 0.5. C. فين هي C؟ ها هي. إذا أشنو قلنا؟ من هذا صفر ياك، هذا صفر وهنا واحد، شنو غيكون هنا؟ ناقص واحد. هنا سي A B C D D. قلنا هنا جوج ياك، هي هنا 2.5 في الدي. أو غادي نبدا 0 موان 1 موان 2 موان 2.5 موان 2 et demi. إذا هذا هو l'exercice 2. بالنسبة لl'exercice 3، tracez en droite graduée unité 1 cm, puis placez les points A, B, C, D, E d'abscisse XA est égal 2, XB est égal moins 3, XC est égal à 2. Donc, exercice 2, exercice 3. Exercice 3. شنو قال لنا؟ تراسي اون دروات غادويي. غادي نتراسي اون دروات غادويي، غادي ناخد لوريجين او 1 2 3 4 et 5. هنا موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 موان 5. غادي نبدل عليه النقط. غادي نشوف أ عندها جوج، غنحسب 0 1 2، يعني أ هنا. إكس بي عندها ناقص 3، ها 0 موان 1 موان 2 موان 3، يعني بي هنا في ناقص 3. ها هي أ، ها هي بي. سي 3.5. إلا كانت أ جوج، ها هي 3.5 غتجي هنا، دونك ها هي سي إلى آخره. ناقص 0.5 ها هي ناقص صفر، ها هي ناقص 0.5. إذا سي ها هي دي، حيت إكس دي يساوي ناقص 0.5. أو ناقص جوج، غادي نحسب ناقص واحد ناقص جوج، أو هنا. إذا بدلت لي بوان. إكزرسيس 4. إكزرسيس 4. بالنسبة لإكزرسيس 4، أشنو تيقول لنا l'Exercice 4؟ Complétez avec les mots que convient positif, négatif, relatif, positif, opposé, moins. Le nombre 8 est un nombre أشنو؟ positif. غادي نكتبو positif. غادي نجاوب أنا في الورقة. On se peut A نديرهم بالترتيب A B. Le nombre moins 6 est un nombre
مسبوق بموان، دونك نيجاتيف. واحد لو نومبر نيجاتيف سالب نيجاتيف. on ne peut pas supprimer le signe moins، حيت ملي تيكون عندنا لو سيني موان ما يمكنناش نمسحوه قدام شي عدد. باغ كونطخ سي اون لو سيني بلوس، مثلا الا عندنا 7 راه ممكن نكتبوها هي تساوي زائد 7، ولكن الا عندنا ناقص 7 ما يمكن ليناش نكتبوها 7، لا. يعني on ne peut pas supprimer le signe moins devant un nombre. إلا كان عندنا لو سيني موان قدام واحد العدد ما يمكنناش نمسحوه. هنا دي موان 7 إي شنو تتمثل موان 7 ل 7؟ أوبوزي. أوبوزي إي لوبوزي دو 7. لو نومبر زيرو إي à la fois أشنو قلنا عليه؟ نيجاتيف إي بوزيتيف. يعني négatif et positif à la fois. L'exercice 5, la même chose, compléter les phrases suivantes avec des mots ou des nombres relatifs. يعني غادي هنا ما عطاوناش الكلمات، حنا اللي غادي نشوفو باش الكلمات المناسبة les mots convenables. Les nombres 7,6 i moins plutôt 3,6 et moins 3,6 sont opposés متقابلة. L'opposé de 2,3 et moins 2,3. هنا شوف غادي لو ال apostrophe شي حاجة 2 moins 2,3 et 2,3 راه بحال هذا، يعني l'opposé، لحقاش هذا المقابل ديال هذا وهذا المقابل ديال هذا، l'opposé. Moins 4,7 admis comme opposé le nombre. شكون هو l'opposé ديال moins 4,7؟ سي 4,7. إذا هكا سالينا l'exercice 5. بالنسبة لl'exercice 6 غادي نخدم في الورقة، ما غاديش نستعمل هذه الوراق البيض، غادي نخدم في الورقة ديال l'exercice. Compléter le tableau suivant. Nombre sans signe يعني إشارته sa distance à 0. هنا عدد أو العدد، هنا إشارته مسافته عن الصفر، مسافته عن الصفر. تنشوفو العدد 4 واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. إذا بوزيتيف يعني إشارته زائد، واخا راه مكتبانش، راه قلنا on peut supprimer le signe plus. Par contre on ne peut pas supprimer le signe moins. مسافته عن الصفر هي 4، دائما 4 دائما المسافة قلنا عليها تتكون موجبة. موان 2,8 إشارته راه باينة، راه ناقص يعني نيجاتيف. مسافته عن الصفر هنا يختلف هذا العدد عن الأول. علاش؟ حيت هذا نيجاتيف والمسافة كي غتكون بوزيتيف غتكون 2.8 ناقص 3 نيجاتيف. لو سيني موان مسافته عن الصفر غتكون 3 حيت دائما المسافة موجبة. دابا بداو لنا بالمسافة، المسافة 8 لو سيني موان يعني غيكون العدد هو ناقص 8. العدد هو 6.8، لو سيني باين بلوس حيت ما كاين حتى إشارة هنا يعني بلوس. المسافة هو 6.8، واحد لو سيني بلوس المسافة واحد. المسافة هي 0.23، لو سيني بلوس يعني العدد هو بلوس 0.23. L'exercice 7. Complétez le tableau suivant.
نومبغ 9 سون أوبوزي، يعني هنا العدد مقابله، العدد هذا مقابله، يعني شكون اللي تيقابلو؟ إذا هذا ناقص 9 باين. دابا المقابل ديال العدد هو ناقص 5، إذا شكون هو العدد؟ هو 5 ولا زائد 5. دابا العدد هو ناقص 7.9، يعني المقابل ديالو هو 7.9 ولا زائد 7.9. صفر مقابل ديالو صفر، زائد 3 المقابل ديالو العدد هو ناقص 3. 4.09 هو ناقص 4.09. إذا هكذا سالينا لإكزارسيس 7. بالنسبة لإكزارسيس 8، nombre sans signe إشارته sans opposé مقابله sa distance à 0، يعني مسافته عن الصفر. 7 إشارته plus sans signe plus opposé moins 7 ناقص المقابل ديالو ناقص 7، مسافته عن الصفر هو 7. دابا بداو لينا بالمقابل، إذا شكون هو العدد؟ هو ناقص 25. إلا كان المقابل هو 25 العدد هو ناقص 25، لو سين موان، المسافة 25. دابا لو سين المسافة هي 12.9 والإشارة هي ناقص، إذا العدد غيكون ناقص 12.9. المقابل ديالو هو زائد 12.9. compléter les pointilles par le symbole convenable، يعني غنديرو أصغر أو أكبر. غادي نخدمو هنا 8.16 مع ناقص 45. عارفين tout nombre positif est plus grand que tout le nombre négatif، يعني chaque nombre positif plus grand que chaque nombre positif، يعني هذا هو النومبر الكبير. 2.01 مع 2.010. إلا بغيت نقارن عددين عشريين تنقارن لابارتي اونتيير بحال بحال، تنمشي لابارتي ديسيمال. في البارتي ديسيمال تنبدا بعدد بعدد، لقيت هذا الكبير إذا هذا هو الكبير، عندهم نفس لو سيني بعدا، إذا هذا هو الكبير. بالنسبة لهذا ناقص 19.48 مع ناقص 19.2، قلنا تنبداو بلابارتي اونتيير بحال بحال، ناقص 19 ناقص 19، هنا 4 وهنا 2، إذا شكون اللي قريب لصفر؟ هذا، إذا هذا هو الكبير. نمشيو لهذا، هذا نيجاتيف وهذا بوزيتيف، اوتوماتيكمون هذا كبير على هذا. بالنسبة لهذا ناقص 15 ناقص 15، غنمشي للبارتي ديسيمال. بارتي ديسيمال تنبدا بالعدد اللي حدا الفاصلة، صفر هنا وهنا 2، إذا شكون اللي قريب لصفر؟ هذا، بما أن اللي نيجاتيف اللي قريب لصفر هو الكبير، إذا هذا هو الكبير. لحقاش إلا كان عندنا 2 ديال الأعداد النيجاتيف، غنعطيكم مثال، مثلا ناقص 2 و ناقص 14، تنشوف اللي قريب لصفر ناقص 2، إذا هذا هو الكبير. هذا غير مثال. complété par les nombres relatifs من ناقص 8 حتى ناقص 4. تنشوفوها ناقص 8 هي الصغيرة، ممكن نديرو هنا ناقص لي نومبر غولاتيف ياك، ناقص 7 ناقص 6 ناقص 5. إذا بحال هكا غادي نكملو هاد ليكزارسيس. غونجي غادي نستعملو دابا الوراق. بالنسبة ليكزارسيس 10، غونجي دون لوردر كرواسونت، يعني ترتيبا تزايديا لي نومبر غولاتيف سويفون. غادي نشوفو ناقص 14 ناقص 6 ناقص 5 ناقص 12 9 0 زائد 18 زائد 2. أول حاجة غادي ندير غادي نعزل لي نومبر إكزارسيس 10
غادي نعزل لي النومبر نيجاتيف، غادي ندير لي النومبر نيجاتيف، غادي نعزلهم. ناقص 14 صافي. غادي نستعمل ستيلو آخر. ناقص 14، 6 بوزيتيف، إذا مغاديش ناقص 5، ناقص 12، 9 مغاديش نكتبو، 0 حتى هو النومبر نيجاتيف، ناقص 2. وغادي نعزل لي النومبر بوزيتيف، لي النومبر بوزيتيف. شكون هما لي النومبر بوزيتيف؟ هو هادشي اللي باقي من هادو اللي ما زدتش من هادو، هي 6، 9 حتى 0 لأن بوزيتيف، و 18. دابا الحلقات الوصل ما بين لي نومبر نيجاتيف و لي نومبر بوزيتيف هو 0. شكون اللي غيكون الوسط؟ هو 0. بغيت نرتبهم تزايديا، غادي ندير 0 في الوسط و ندير أصغر و أكبر صافي. وغادي نرتب هنا لي نومبر نيجاتيف اللي قريب ل0 غادي نديرو هنا و ندير أصغر من بعد اللي تبعو تنشوف هنا اللي قريب ل0 في لي نومبر نيجاتيف، عفوا ناقص 2. لي نومبر نيجاتيف هو ناقص 2، غادي ندير ناقص 2 أكبر. شكون اللي تابع ناقص 2؟ هي ناقص 5. شكون اللي تابع ناقص 5؟ هو ناقص 12. آخر واحد هو ناقص 14. أصغر عدد هو ناقص 14. غنمشي لي نومبر بوزيتيف. شكون اللي تيتابع 0 في لي نومبر بوزيتيف؟ هادو 6. شكون اللي تابع 6؟ 9. شكون اللي تابع 9؟ 18. إذا هكذا ساليت الغونجمون ديال لي نومبر. بالنسبة للسؤال اللي جاي وراه، غونجي دون لوردر ديكرواسونت يعني ترتيبا تناقصيا. دون لوردر ديكرواسونت غونجي دون لوردر ديكرواسونت لي نومبر غولاتيف سويفون. حتى هنا غادي نعزل الأعداد، هذا 1 هذا 2. غادي نعزل الأعداد الموجبة والأعداد السالبة. غنبدا بالأعداد السالبة، ندير نومبر نيجاتيف. لي نومبر نيجاتيف، لي نومبر نيجاتيف هنا 16 موجب، ناقص 9، ناقص 9 ناقص 8، ناقص 8 زائد 7 موجب، إذا ناقص 3 سالب، ناقص 1 سالب، ناقص 1 زائد 6 صفر، مننساش صفر، و 12 موجب، إذا ناقص 4. غندير لي نومبر بوزيتيف. بالنسبة لي نومبر بوزيتيف، بالنسبة لي نومبر بوزيتيف، بالنسبة لي نومبر بوزيتيف هنا غنبدا بستاش ياك، 16 ناقص 8 ناقص 9 زائد 7 زائد 7 ناقص 3 ناقص 1 زائد 6 زائد 6 صفر صفر 12. قلنا حلقة الوصل بين الأعداد الموجبة والأعداد السالبة هو 0. شكون اللي تيكون هنا؟ 0. من بعد غيجيو الأعداد الموجبة هنا والأعداد السالبة هنا. غنشوف شكون اللي تابع في الأعداد السالبة 0. 0 كاين ناقص 1، ناقص 1 عاد ناقص 3، ناقص 3 عاد ناقص 4، ناقص 4 كاين ناقص 8، ناقص 8 ناقص 9. بالنسبة للأعداد الموجبة 0، 6، 7، 12، 16.
إذا هكذا ساليت لا كيستيون ديالنا. بالنسبة ديرو نفس الشيء هنا، واخا راه كاين جوج ناقص جوج ناقص جوج زائد جوج زائد جوج زائد جوج ناقص جوج ناقص جوج. هنا غادي نخدمو غادي ندوزو ليكزارسيس 11. باش نتا قال لنا ليكزارسيس 11. ليكزارسيس 11 كومبليتي لو طابلو سويمون. نومبر ا غادي نخليكم تخدموه لحقاش ساهل. نومبر ا نومبر ناقص ا يعني ا سون اوبوزي. ديستونس ا زيرو ديستونس ا زيرو دو ناقص ا. هنا غادي نخدمو مثلا ا هو ناقص 5، إذا ناقص ا غيكون زائد 5. ديستونس ا زيرو دو ا هي 5، و ديستونس ا زيرو دو ناقص ا هي 5. مثلا النومبر ناقص ا هي زائد جوج، إذا ا غيكون ناقص جوج. ديستونس ا زيرو دو ا جوج، ديستونس ا زيرو دو ناقص ا جوج، حيت لا ديستونس دو جوج هي جوج، لا ديستونس ا زيرو ديال جوج هي جوج، ولا ديستونس ا زيرو ديال ناقص جوج هي جوج. غنمشيو لهذا مثلا ناقص ا هي ناقص جوج فاصلة تسعود، إذا ا غيكون هو زائد جوج فاصلة تسعود. ديستونس ا زيرو هي جوج فاصلة تسعود ديال ا، و ديستونس ا زيرو ديال ناقص ا هي جوج فاصلة تسعود. كنلاحظو عندنا نفس ديستونس ا زيرو. هذا بالنسبة ليكزارسيس 9 11 بلوتو.